السلام عليكم خوتي، اليوم عندنا QQ 2016. هذه بدلت لها la chaîne عندها واحد 3 شهور. قلت لمولاها امشي بال d'origine، يعني مدة أطول، ما حبش بدلها. جابها لي بدلتها له. la chaîne كي شراها، شراها ب100,000 شينوية، يعني رخيصة. la courroie تعمل أكثر منها، la courroie تعمل أكثر منها في السومة. ركبت له la chaîne، مشى بها واحدة 3 ولا 4 شهور، حتى ان عيط لي قال لي الطوموبيل رقدت. كي جينا نشوفوا الطوموبيل قلت له la chaîne تقطعت. حليت من هنا déjà اول حاجه، طليت لهنا لقيتها ما كانش في ال pignon، كاين طرفها هوكا وين هو. جبتها لل garage، façon حليتها جبتها للكراج. راح نعطيلكم كيفاه لقيت la chaîne من تحت، juste كيما نحيت ال cache. جيو لتحت شوفوا خوتي la chaîne كيفاه، شوفوا خوتي la chaîne كيفاه ولات مع السخانه، قطعت. شوف دابت parce que كانت السخانه ياسر الايام اللي تعداو. ها دابت خلاص دابت. شوف شوف دابت parce que la matière اللي مخدومة بها ماهيش matière تلاوي وماهيش chaîne ملاحة. دركا façon شرا وحدة ContiTech هذيك الملاحة وشراه ال double، شراه ب180,000 parce que ماركة ملاحة. هاي مع السخانة دابت خلاص la chaîne. درك لازمني نحي اللي ورا ال pignon هذوما كل. هذه نعطيكم بركة معلومة كيفاه ولات la chaîne. لازم نزيد نحي ال pignon هذاك هذا ب l'arrache باه نجم نحي خيوط la chaîne اللي وراه، parce que sinon يقطعونا joint spi. هذه normalement تعرفوا كيفاه تجي la mise au point تاعها، parce que 3 سيلندر. هذا تاع ال vilebrequin يجي هنايا، هذا تاع ال vilebrequin ال repère هذايا يجي هنا، وتاع الفوق ويجي واقف بعد كيما لا 12. ها جبت pignon. شوفوا وين joint spi كيفاه، وعلى قلت لكم لازم نحيوه sinon من بعد يدور يقطع ال joint spi الا ما تقطعش déjà. هاو دخل شوية لداخل، شوف تلاهوتات خلاص. دوك نكمل نحي ال cache الفوقاني ونحيو نركبو la chaîne جديدة ونجربو لا ما راحوش les soupapes. Normalement ما يروحوش وما نعرف. ركبت لها la chaîne جديدة، حطيت la mise au point، حطيت la poulie، كل شيء قد قد. راح نجرب نوض قبل لا نركب les caches. كما قلت لكم normalement ما يروحوش les soupapes تاعها QQ normal. يكذب لي يقول لكم ما يروحوا les soupapes. نحيو vitesse، بسم الله. ناضت ملاحة. La batterie شاعلة parce que ما ركبتش l'alternateur هي وتشيك. هاي ناضت normal. نكسيليري ملاحة، ما يفزوش les soupapes تاعها كيما قلت لكم. هاي نايضة حكمة ralenti normal، زايد شوية كي يسخن الماء يهبط شوية ال ralenti. نقول لكم بارك الله فيكم، ودي معلومة بركة باه نمدها لكم على ال QQ. On sait jamais واحد عنده QQ. Donc نقول لكم بارك الله فيكم وعيدكم مبروك الكل، parce que العيد مازال له نهارين. اليوم رانا الخميس. مازالو نهارين. نقول لكم عيدكم مبروك. درك نكمل نقفل نركب les caches تاعها وفضينا الخدمة هذه، بدلنا لها la chaîne والسلام.